هذا كلب ال golden، اذكى نوع هو هذا كلب ال golden، اذكى نوع موجود بالعالم. اليف، كلش اليف، خطيه. شلونك شلونك؟ هذا شنو؟ مكاب. مكاب حلو. هذا مكاب مفتوح همينه. هلو. هذا سكوتش اصلي طبعا، قط السكوتش. اي يحب اللعب هذا، يموت على اللعب. يلعب. اي منو هذولي؟ بدي اعور عتريس. بدي اعور عتريس، هذاك عتريس. يشبه ميشو. ميشو بس عليه ابيض واسود. ما دا يبين. وهاي هنا بديعة. بديعة. طب هذا شنو؟ ضب. ضب. حلوات. كلش حلو. وين سلاحف مال مي؟ واحدة صغيرة ياتم. ها؟ واحدة صغيرة ياتم. هاي خطر. السلام عليكم.